الشمس طالعة والجو برد، وانا قلبي تايه فوق السما ورجلي ثابتة هنا على الارض. ما تستغربش قوي كده، اصلا انا طول عمري عامل زي الشوك في الورد، كأنه حفلة وانا الرقصة اللي بوظت العرض، او كأنك منحوس وانا اللحظة اللي اترمى فيها النرد. بتسألني انا مين؟ طيب طيب يا عم هقول، انا الكاس المقلوبة المرسومة على الكارت، انا الخطيئة، لحظات الشهوة البطيئة، غفوات النفس البسيطة، خيالات الشك المريضة، أفكار العخر النقيضة، ألوان الصخب المضيئة، البعد عن الواجب والفريضة. أنا، وأنا آسف إني بقولها في العلن، حليف الشيطان. أكيد يعني في زمن إسلام كابونجا والطيخة مش هبقى مهندس طيران. أنا كنت بريء أوي على فكرة، وما كانش عقلي عطلان، بس عيوني لمحت وسخت البشر فتحولت بقيت قرصان. ألوان شمسهم بهتت عليا وبقيت مصاص دماء، قتلت اللي حبيتهم بدون ما يبقى حد عليا صعبان. مهما اتحبست جوا شخصية المثقف أبو قلب طيب أو الهادي جدا الغلبان، جوايا شخص مختل أناني بيمص دمه لو ملقاش حد تاني، مريض نفسي وعقله خربان. أنا مش سكران، أنا بس من حالي قرفان. ما أنا أصلي برضه سمومي كتير، بس ما تأنبنيش يا عم الضمير. كفاية بقى اللي أنا فيه، يكفي إني كاره نفسي كره كبير. ممتع، ممتع جدا إنك تاخد دور الشرير، بس برضه صعب إنك تبقى جوا نفسك أسير. برضه صعب إنك تهرب والوحش جواك مش تحت السرير. على فكرة، أنا اللي عرفت النهاية السودة وكملت وقلت ما تخيلتش. أنا اللي جبت لنفسي الوجع وقلت يا ريتني ما اتألمتش. أنا برضو اللي غلطت كتير وما تأسبتش، بس الكلام ده مش بكيفي. أنا شلت المسؤولية وما تحملتش، كان لازم أشرب اللي يهديني قبل ما الوجع فيا يقفش. دوقت كحول الحكمة وما تكيفتش، فسكرت بدم اللي يحلى في عينيا، مليت جسمي بالسم اللي حواليا. ما الدنيا كلها وساخة وقرف، يعني هي جت عليا، بس في جزء بيقول متعتك مجرد أوهام مرضية، جزء تالت بيقول كله فاني والنهاية جاية جاية. وصل لك كلامي ولا محتاج لي معدية؟ عموما هتفهم معنى الحرب اللي جوايا لما تشوف رعشة ايديا، ولحد ما تفهم حاول انك ما تفهمنيش. لو شفتني سرحان في يوم ما تبصليش، ولو خايف على نفسك اكسبني وما تخصمنيش. حاول على قد ما تقدر ما تقربليش، لا ولو شفت جزء مني كنت مداريه ما تحاولش تعرف جزء بعدين، لأنك لو شفت اللي أنا مخبيه يمكن ساعتها تبطل تعيش.